تركنا كل شيء ورانا وجينا. صعبة، ببكي بقلبي، بإهانة، بذل اللي عشناه أكثر من هيك الساعة فيه يعني. نمرض وأبوي ما بيجينا الدواء، ما معاه مصاري. كنت حامل وهربت لهون أنا وأولادي صغار. هلا بنتي اثنين مرضانات من البرد، بناتي أولادي كلهم مرضانين. Across the region, we've spoken to children in Jordan, Iraq, and Lebanon. We've spoken to refugee families who tell us that they don't have what they need to protect them from the cold months ahead. حاسة حالي هلا مرضانة. بدنا تياب شتوية وبدنا أغراض، بدنا مرضانين هلا. اسمه السقف عنا مبعوش، أما ننام بينزل من الثلج مي، المخدة بيتعبوا مي. Our teams are telling us about freezing rains and intense flooding. We are doing whatever we can to help those families to protect themselves from winter. Blankets is the most important, carpets, fuel, because they need to get warm, food, clothes, shoes. Basically, they are in need of everything. We spoke with families living in abandoned schools. أنا هون ساكن، هون بيتنا، وهلا تعالوا شوفوا الغرفة جوا. أنا بنام هون وأهلي هون وإخواتي هون. معنا لأول الشهر، من أول الشهر بدنا نقعد على الشارع. Save the Children is working around the clock to deliver aid to these families. يعني خوفي علي، خاف على بنتي صغيرة عمرها 5 أشهر، يعني شو 5 أشهر عمرها؟ خايفة، حاسة بالخوف، يعني أكثر شيء حاسة بالخوف، حاسة بالخوف، يعني خوف. بعيش هون أحسن ما بموت جوا أنا وأولادي. أنا بحب بشوف أولادي مثل أولاد العالم كله، مثل كل واحد بيحب أولاده، كيف بيحب أولاده.